يا احمد روح ولع الضي، انا بقول لك روح ولع الضي، ولع النور. هات روح هات لي بتاع الشحن، جهاز بتاع الشحن. لا اللي بيكشف على ولا تعال شوف العربيه الكبيره دي. تعال شوف العربيه الكبيره. شايف السلك بتاع تعال هنا. السلك الاخضر ده اللي هيتشال. هنعمل له، هو راح يجيب الكتاوت وهنعمله له على مفتاح. اي مفتاح بقى الجرس ده، السلك الاخضر ده. طيب لما يجي تعال انت بقى هنا. تعال انت امسك انت امسك من هنا، امسك وصورني وانت واقف لمونك بقى. شغال الفيديو؟ شغال؟ قفلت الباب مقفول. مقفول هنا. بعيد كده. لا تعالى صور الورشة هي كله باين.